وي السلام عليكم، اهلا، كيفكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. النهار ان شاء الله جايين لجاردان دو غيف باش كتشوفوا هنا ساره واحد شويه اجي كيفاش كتشوفوا حنا جينا هنايا هذا النهار شحال لجاردان دو غيف، جينا نتسارعوا واحد شويه، نسرحوا شويه رجلينا. ايوا المهم غادي نتسارع لكم واحد شويه معايا. هذا النهار خرجت الشمس، ايوا خرجت حنا معاها. ايوا هذه هي. المهم بالنسبه للناس اللي راهم ساكنين هنايا عارفين يعني جاردان دو غيف هذه يعني جايه بين المان وفرنسا، كاين جوج جاردات، وحده نتاع فرنسا وحده ديال المان. المهم حنا غاديين مشاو تاراو ولاد يلعبوا شويه. واو كيفاش كتشوفوا شتو هاد الواد هذا؟ هاد الواد راه بين فرنسا والالمان. كيفاش كتشوفوا دايرين قنطرة الفوق، يعني هي كاين الجاردة ديال فرنسا وهنا كاين الواد، وليا جي غرا كاين الجاردة ديال الالمان. Le vélo, ils n'ont pas le droit de venir ici, sinon il va tomber. Je vais vous montrer le jardin de l'Allemagne. Je suis le jardin de l'Allemagne. Je vais vous montrer le jardin de l'Allemagne. C'est de l'Allemagne, c'est de la France. Et c'est le jardin de l'Allemagne. Et c'est le jardin de l'Allemagne. Vous voyez qu'on a vu le fougle ici. الواد اللي قلت لكم يلاك ايوا تاع هادي ديروا لي هذاك في كيفاش كتشوفوا حنا كنا قبيله لهيها وحنا عاد طالعين هابطين وليو. شوفوا قداش هاد الواد يا
دابا هادي هي الجاردن تاع فرنسا هنايا. Deux anniversaires. Quand t'es prasta, t'es pêché à pour grâce. Et si